لو انا بحس بطرقعه في كتفي، يا ترى ايه السبب وازاي اعالجها واتخلص من المشكله دي نهائيا؟ احساس انك انت بتحس بطرقعه في كتفك ده بيكون بسبب اسباب بسيطه جدا، ولكن الاسباب البسيطه دي ممكن توديك لاسباب كبيره جدا. اول حاجه انك انت بتكون بتهمل تقويات عضلات الكتف دي، عشان كده انت لما بتحرك كتفك بتحس بصوت طرقعه. تاني حاجه ان انت ممكن تكون اتمرنت بصوره غلط في الجيم او زودت على كتفك في الجيم، فبالتالي عمل لك الطرقعه دي. تالت حاجه والاخيره ان انت ممكن بيكون جالك انحراف قوامي، زي مثلا دوران الكتف، الراوند شولدر. كل دول علاجهم بيختلف على حسب الاصابه جات لك من ايه وازاي. في الاخر بسال المريض لو انت كنت حاسس بطرقعه عاديه او طرقعه مصاحبه الالم، الموضوع طبعا بيختلف